السلام عليكم الإخوان والأخوات، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله سأجيب عن أهم الأسئلة التي طرحتمونها. فأنا قرأت جميع التعاليق، لكن للأسف لا يمكنني الإجابة عن جميع التعاليق في فيديو واحد، وسأجيب عنها في فيديوهات قادمة إن شاء الله. شكرا على التشجيع، وشكرا لكل الأشخاص الذين يشاهدون الفيديو بشكل كامل من أجل التشجيع. شكرا على تعاليقكم الطيبة، وكنتمنى اللي يعجبوا هذا الفيديو يعمل لايك ويشترك في القناة من أجل مزيدا من التشجيع. ولكي لا أطيل عليكم، سنتكلم في هذا الفيديو: هل يساعدني المحامي في تسريع موعد الجنسية أو الإقامة؟ من له الحق في الاستفادة من فون جيلد؟ أين ممكن أن أقدم على مساعدات فليغا جيلد؟ هل يدفع لي الجوب سنتر تقسيط التقاعد؟ هل راتب الطفل المعاق مثل راتب الطفل العادي؟ ماذا تفعل إذا الأوسلندا تأخرت في تمديد الإقامة؟ أنا متزوجة من ألماني ولا أشتغل، هل يحق لي طلب الجنسية؟ جاءني سؤال: هل يساعدني المحامي في تسريع موعد الجنسية أو الإقامة؟ لأن بعض الإخوة لما يريدون عمل موعد الجنسية، فمصلحة الجنسية تقول لهم سأعطيك الموعد بعد 6 أشهر أو 7 أو 5 على حسب، إضافة إلى الموعد عند الأوسلندا بهردا. ويتساءلون: هل ممكن المحامي أن يساعدني في هذا الشيء؟ أقول لكم الإخواني أخواتي: لا تضيعوا نقودكم عند المحامي من أجل الموعد. فمن الصعب أن يساعدكم في هذا الشيء، لأن أخذ الموعد عند الجنسية الألمانية أو مصلحة الجنسية الألمانية فهو قائم على التسلسل وعلى قائمة الانتظار، فلا يمكن للمحامي أن يأتي ويتجاوز الكل ليأخذ لك موعد قريب، فهذا من الصعب، وإنما يجب عليه كذلك الانتظار. وحتى لو كتب أو أعطى مبررات فلا يمكن أخذ الموعد في أسرع وقت، لأن الجنسية الألمانية أو الموعد من أجل طلب الجنسية الألمانية فهو طلب عادي وليس شيء مستعجل، وبالتالي لا يمكن أن تسبق الآخرين لأنك عندك المحامي. وبالتالي أخي أختي، لا تضيع النقود، فاذهب أنت أو أعمل موعد لحالك، وبالتالي ممكن أن تقتصد النقود. أما بالنسبة للموعد عند الأوسلندا بهردك، فكذلك أنصحك بعدم أخذ المحامي، لأنني جاءني سؤال في هذا الشأن، وأنصحك أخي أن لا تأخذ المحامي، وممكن أن تتصل بالأوسلندا بهردك وأن تطلب موعد إذا كنت محتاج إلى إقامة في أسرع وقت، وأن تبرر ذلك إما لسبب العمل، لأن بعض الأشخاص يشتغلون والأوسلندا بهرد لا تعطيهم تمديد الإقامة، وبالتالي قد يفقدون الشغل، فبالتالي ممكن أن يبرروا هذا بالشغل، وبالتالي ممكن أن يحصلوا على موعد في أسرع وقت. المهم، كجواب على هذا السؤال، من الأحسن أن تعملوا مواعيدكم لحالكم وعدم أخذ محامي في هذا الشأن، لأنه سيطلب منكم كل شهر نقود، وبالتالي لن يساعدكم بشكل كبير في هذا الشأن. جاءني سؤال آخر: من له الحق في الاستفادة من فون جيلد؟ بالنسبة لفون جيلد هو فهو مبلغ بعض الأحيان من أجل تكملة الراتب، أو بعض الأشخاص يأخذون أو يشتغلون لكن راتبهم قليل، ومن أجل تفادي عدم الذهاب إلى الجوب سنتر وأخذ النقود من هناك، فينصح دائما بالذهاب إلى مصلحة الفون جيلد وعمل طلب هناك، وبالتالي ممكن أن يحصل على البقية كمساعدة وتسمى مساعدات فون جيلد. فبعض الأحيان نفترض يحتاج الشخص إلى 100 أورو أو 150 أو 200 أورو، وبالتالي ممكن أن يعمل طلب هناك من أجل الحصول على البقية وعدم الذهاب إلى الجوب سنتر. وكل شخص يحس أو لديه إحساس بأنه لديه مدخول غير كافي ممكن أن يعمل طلب عند الفون جيلد، وبالتالي سيطلب منكم دائما المدخول، وغالبا ما سيطلب منكم 3 أشهر الأخيرة من المدخول، إضافة إلى كشف الراتب
أو الكونتو أو السيغا، وبالتالي سيدرسون هذا الأمر، وإذا رأوا بأن هذا الشخص يحتاج إلى تكملة يعني إلى بعض النقود سيعطيكم هذا المبلغ، وبالتالي تكملة يعني المبلغ الذي يمكن أن يساعدكم في العيش هنا في ألمانيا بدون مشاكل. المهم أي شخص لديه إحساس في أن مبلغ أو الراتب غير كافي ممكن أن يطلب المساعدة والمحاولة، يعني يحاولوا، وإذا يعني حصلتم على مبلغ جيد، وإن لم تحصلوا المهم حاولتم وعرفتم بأنكم ستأخذون أو لا تأخذ. جاءني سؤال آخر: من أين ممكن أن أقدم أو أخذ مساعدة البفليغا جيلد؟ كما تعرفون هناك بعض الأشخاص إما معاقين أو لديهم أطفال معاقين أو مرضى، ويعني لديهم درجة من الإعاقة ولا يعرفون من أين ممكن أن يحصلوا على بفليغا جيلد. أقول لكم يجب عليكم الاتصال بالتأمين الصحي، إما الأوكا أو الدئكا أو كاكاها أو تيكا، أو هناك يعني تأمينات صحة كثيرة على حسب التأمين الصحة التي تنتمون إليه، وتتصل بهم وتقول لهم بأنني أحب أن أعمل طلب يخص البفليغا جيلد، وبالتالي سيرسل لكم يعني طلب وفيه تقريبا أظن 7 أوراق يجب عليكم ملؤها يعني بالتفصيل وإعطاء جميع الأمراض والتقارير الطبية، وبالتالي إرسالها إلى التأمين الصحي مرة أخرى وسيتم دراستها، وفي بعض الأحيان ممكن أن يرسلوا خبير إلى المنزل ويعاين هذا الشخص هل صحيح مريض أم لا، وبالتالي إذا تم يعني تثبيت هذه الأشياء بالتقارير الطبية آنذاك ممكن للتأمين الصحي أن يصرف لكم مبلغ إما 200 أو 300 أو 400 أورو على حسب الحالات، وبالتالي ممكن أن تستفيدوا من هذه يعني مساعدات في المرض أو الإعاقة أو يعني ما شابه ذلك. سؤال آخر: هل يدفع لي الجوب سنتر تقسيط التقاعد؟ أنا أعرف بعض الأشخاص أو جميع الأشخاص الذين هم على الجوب سنتر بعض الأحيان يتوصلون بورقة وتسمى في يعني الملدنة في التأمين الصحي أو الغين تنفيرزيشن أو ما شابه ذلك، وبعض الأشخاص يعتقدون بأن الجوب سنتر يدفع لهم التقسيط التقاعد، لكن للأسف الجوب سنتر لا يدفع تقسيط التقاعد. وبالتالي إذا نفترض إذا أردتم طلب الجنسية الألمانية أو الإقامة الدائمة، ففي هذه الحالة فسيتم تصنيفكم على أنكم لن تدفعوا تقسيط التقاعد، وبالتالي إذا أردتم يعني أن تدفعوا التقسيط التقاعد ممكن أنتم بأنفسكم أن تدفعوا تقسيط التقاعد وأن تعملوا اتفاقية مع صندوق التقاعد، وبالتالي ممكن أن تدفعوا لا أتذكر بالضبط كم هو المبلغ، لكن تقريبا أظن في حدود 100 أورو أو ما شابه ذلك. وبالتالي إذا مرت سنوات ففي هذه الحالة فأنتم ستكونون قد دفعتم يعني قسط من التقاعد. أما الجوب سنتر بالنسبة للأشخاص الذين هم على الجوب سنتر فالجوب سنتر لا تدفع عنهم قسط التقاعد للأسف، لكن ممكن للأشخاص الذين يأخذون مساعدات أن يدفعوا يعني تقسيط التقاعد، وبالتالي يجب عليهم فقط عمل موعد والتفاهم ويعني كل واحد على حسب المبلغ. سؤال آخر: هل راتب الطفل المعاق مثل راتب الطفل العادي؟ أقول لكم نعم، راتب الطفل المعاق هو مثل الطفل العادي، فمثلا الكيندر جيلد فهو نفس المبلغ، وإذا كان يأخذ نقود من الجوب سنتر فهو نفس المبلغ، لكن هناك طرق معينة من أجل الرفع من هذه المساعدة. فمثلا إذا كان الطفل معاق عنده يعني إعاقة شديدة فممكن أن تعملوا طلب عند التأمين الصحي، وبالتالي ممكن أن تحصلوا على بفليغا جيلد إما 200 أورو أو 300 أورو، وبالتالي ممكن أن تحصلوا على مساعدة أكبر. وأنا شرحت في بداية الفيديو كيفية يعني عمل الطلب فيما يخص
البفليغا جيلد والاستفادة من نقود زائدة. أما إذا كان الطفل يأخذ يعني أدوية، فممكن أن تعملوا طلب كذلك عند الجوب سنتر ويسمى بالميغ بظرف. تذكروا هذه الكلمة ميغ بظرف، والجوب سنتر غالبا ستعطيكم يعني مبلغ إضافي زائد من أجل شراء الأدوية والأشياء التي يحتاجها هذا الطفل المعاق. أما إذا كنتم على السوسيال فممكن أن تعملوا نفس الطلب، وبالتالي ستستفيدون من مصروف يعني زائد بالنسبة للطفل المعاق. أما إذا لم تعملوا هذا الطلب فالطفل حتى لو كان معاق سيأخذ نفس المبلغ مثل الطفل العادي. ماذا تفعل إذا الأوسلندربehörde تعطلت أو تأخرت في تمديد الإقامة؟ كما تعرفون هناك العديد من الأشخاص يعانون من تأخير تمديد الإقامة، فمثلا يعني ينتهي يعني الأوزفايز هذا الشهر لكن يعطيهم الإقامة بعد شهر أو شهرين أو ثلاث أشهر. لكن بعض الأشخاص لديهم التزامات، إما التزام العمل أو التزام الجوب سنتر، فبعض الأحيان الجوب سنتر لا تصرف أو لا تنزل النقود وتقول لك يعني لازم أن تحضر الأوزفايز الجديد من أجل إعطائك هذه النقود. لكن هناك طريقة أخرى ممكن الاستفادة منها، فإذا تأخرت الأوسلندربehörde وعدم إعطائك التمديد في الوقت المحدد، ممكن أن تتصل بالأوسلندربehörde وتطلب منهم ورقة على أنك إما عندك موعد أو أنك ستحصل على التمديد، ونظرا للاقتضاض في العمل فالتمديد سيستمر لمدة طويلة. آنذاك ممكن أن يعطوك ورقة، وبهذه الورقة ممكن أن تعطيها إلى الجوب سنتر، وبالتالي ستأخذ النقود يعني بشكل عادي. بالنسبة للأشخاص الذين هم على السوسيال ممكن أن يعملوا نفس الشيء، وبالنسبة للأشخاص الذين يشتغلون ممكن كذلك أن يحصلوا على موعد أو ورقة تثبت على أنهم سيحصلون على تمديد الإقامة فقط نظرا للضغط في العمل. يعني تمديد الأوزفايز سيحتاج إلى وقت، وبهذه الطريقة ستحصلون على هذه الورقة، وبهذه الورقة ممكن أن تسيروا أموركم بشكل عادي. سؤال آخر والأخير وهو: أنا متزوجة من ألماني ولا أشتغل، هل يحق لي طلب الجنسية الألمانية؟ الجواب نعم. بالنسبة للأشخاص الذين هم متزوجون من ألماني أو ألماني، فإذا كان هذا الألماني يشتغل حتى لو كان أجنبي ولديه جنسية ألمانية يشتغل ولا يأخذ النقود أو المساعدات من الدولة، فزوجته ممكن أن تطلب الجنسية بعد يعني تقريبا 4 سنوات. يعني بعد مرور 4 سنوات آنذاك ممكن أن تطلب الجنسية الألمانية، لكن يجب عليها أن تتوفر فيها كل الشروط التي سبقت أن ذكرتها، يعني شروط اللغة وشروط امتحان الجنسية والشروط يعني الأخرى المهم أنا ذكرتها في الفيديوهات السابقة، وبالتالي ستحصل على الجنسية الألمانية بشكل عادي وبدون مشاكل. وهذه أقصر مدة للحصول على الجنسية الألمانية بالنسبة للأشخاص المتزوجون من ألماني أو ألمانية. وفي هذه الحالة لا يشترط أن تشتغلي أو أن تشتغل لأن زوجك لا يأخذ النقود أو المساعدات من الدولة الألمانية. المهم شكرا على اهتمامكم بالفيديوهات وتفاعلاتكم، وأهلا وسهلا ومرحبا بالتعاليق الطيبة، وإن شاء الله سأحاول الإجابة عن كل الأسئلة. أعتذر إن لم أجيب في هذا الفيديو عن كل الأسئلة، لكن أنا أقرأ جميع التعاليق وسأحاول الإجابة عنها إن شاء الله. شكرا على اهتمامكم، وكنتمنى إذا أعجبكم هذا الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة، وإلى الفيديو القادم إن شاء الله، والسلام عليكم.